الحقل اللي انت واقف فيها هذه صار عمرها 12 شهر. زرعت العام الماضي ب 28 نيسان كنا زارعينها شتول، فمر عليها صار حوالي سنة تقريبا، سنة إلا أسبوعين. نحن اليوم بمرحلة الإزهار، هذه بعد شهر ونص شهرين لازم تنقطف هذه النبتة. بعد ما شربت السنة هو بعلي، الناس بتقول مروي، هو مش مروي، هو بعلي. بعد لتاريخ اليوم خلص الشتاء ما شربت، عن ما سقينا مي وما بنسقي لبعد حزيران لنقطف. البذري أساسها بري، انجابت من البرية وما دخل فيها العنصر الكيميائي أو العنصر التهجين، بعدها على طبيعتها هي برية وبالأساس برية وبعدها برية. عملية النشر اللي عم نشتغلها هلا هي عملية إزالة الأعشاب، حتى وقت اللي بتقطف الزعتر ما يكون في شوائب وأعشاب غريبة. لقطاف الزعتر في شروط، يعني في قوانين له، وفي تعميم صار على وزارة الزراعة بحدد كيفية القص وكمية القص. يعني إذا بدي قص أنا هذا الجب لازم خلي منه كمية 30% على أمه، يعني هذا الزهر مش كله شيله، لازم خليه حتى ينزل البذور منه يرجع الزعتر يجدد حاله. هاي نسبة الزهر موجودة. بنقص تحت الزهر شيء بسيط 10 سنتي. عملية القص بمقص حالي أفضل بكتير للنبتة من إنه نحن بجبال بنسميها مرشخة، أي إنه بنشيل بس الوراق وبيبقى الغصن موجود. بهالحالة هاي النبتة ما بتجدد حالها. إذا جيت أنا قصيتها من هون، شو اللي بصير؟ بيرجع ينبت كذا فرع بهذا الساق. عملية القص بيساعد النبتة إنها ترجع تجدد حالها وبينبت كذا فرع من كل غصن. حزيران تموز أول سنة بدك تقطفها نبتة أو نبتين عاملة، بتشرين أول تشرين تاني بدك تقطفها بتكون صارت 4 نبتات 5 نبتات، ليصير عمرها سنة بتصير بالمية 150 بتوصل لل200 نبتة الشتلي. بس يفوت حزيران 10 15 حزيران اكتمل العنصر الغذائي، صار فيك تقطف، صار فيك تخزنه 2 و3 و4 لقدام بشرط التخزين، تبعد عنه الإنارة والشمس وتبعد عنه الرطوبة. من بعد عملية التنشيف بيتم تنقية الزعتر ورقة ورقة، بعدين بيتجمع على الوراق وبيتاخدوا على المطحنة. المطحنة هي أحد الطرق الحديثة لطحن الزعتر، بس بعد في ناس كتير بعدهم بيطحنوا الزعتر يدويا، وهيدي الطريقة التقليدية يلي كتير بعد عيال بيتبعوها. من بعد ما يندق ويتنعم الزعتر على الطريقة التقليدية بيتم نخله لنحصل على بودرة الزعتر أو الزعتر الناعم يلي هو المكون الأساسي لصناعة الزعتر. لنصنع خلطة الزعتر نحن بحاجة للزعتر الناعم، للسماق، للسمسم وللملح. بنخلطها كلها مع بعض ضمن كميات محددة أو حسب الطلب، ومن بعدها بيصير الزعتر يلي بنعرفه الزعتر جاهز للأكل. يا حبيبي لا عجبان بتغطى هيك بهاو. إذا بتاكل منقوشة زعتر، وخاصة كنا أولاد بالمدرسة، كل زعتر ليفتحوا دماغك، وما زالت واردة هذه القاعدة عندنا ونحن عم نتورطها وبنورثها لأولادنا. منقوشة أو لقمة زعتر هذه بدك تفوت من هون على مختبرات. ولكن هذا الحكي اللي عم بحكيك اياه امثال قارنت مع اصدقائنا بالجامعات وبالمختبرات، فمن هون انه عم نتلقط بالمعلومه اللي هي متاخذه مثل قديم قارن بالعلم، وطلع حقيقه ثابته. وهذا منتوج العالم بدها اياه، مش بس بلبنان بدهم اياه، باوروبا بدهم اياه، بامريكا بدهم اياه. صار بيقولوا لها انه اكلة الفقير والزيت والزعتر، هيدي نعمة موجودة عنا، لازم المحافظة عليها، لازم نهتم فيها أكتر ويكون في إلها راع وفي إلها حاضن لهيدي النبتة. شتلة الزعتر عطتني الحب والحنان والاحترام، عرفتني على مجتمع ما كنت بعرفه، عرفتني على سوق ما بعرفه بجهله، علمت أولادي، عالجت مرتي، مال عطتني، وجهة عطتني، صيت عطتني، دعاية عطتني، صدقات قد ما بدك عطتني.